Hello, my dear students, screen viewers watching us now. Welcome in another episode of our program School in Air. أهلا بكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامجنا مدرسة على الهواء. وطبعا احنا إن شاء الله في الحلقة دي we're going to discuss Unit 3 Part 2 Reading and Listening Parts. الحلقة دي احنا هنناقش الجزء اللي هو التاني ليها، لأن احنا ناقشنا قبل كده الجرامر، ولكن هنناقش طبعا الجزء التاني هيكون فيه reading وهيكون فيه كمان listening. في البداية قبل كل شيء طبعا احنا مفتقدين جدا مستر محمد الحلقة دي، ولكن على وعد ان شاء الله مستر محمد مختار هيكون معانا ان شاء الله في الحلقات السابقة التالية او اللي هتيجي ان شاء الله في الحلقات القادمة يعني. فبإذن الله يكون كده يعني I wish him speedy recovery، بتمنى له ان هو يعني الشفاء العاجل ويكون معانا ان شاء الله في الحلقات القادمة. ان شاء الله احنا هنبدأ النهاردة. احنا بنتكلم على Unit 3 listening و reading parts، ولكن قبل ما نتكلم في listening و reading هناخد جزء خاص بالفانكشن او language function، اللي هو الجزء اللي بيجي كتير في الدايلوج، اللي احنا عارفين سؤال الدايلوج كتير جدا بيعتمد عليه. تعالوا كده يعني to have a quick look على الفانكشن اللي المفروض ان احنا نتعلمه النهارده. بس الاول لازم نعرف ان Unit 3 entitled The Future of Books، عنوانها هو Future of Books أو مستقبل الكتب. هنشوف كده مستقبل الكتب هيكون عامل ازاي according to the reading and listening part، حسب ال listening و reading اللي موجود عندنا. هنشوف دلوقتي بقى على السكرين ال questioning sources of information. ده كده الكوميونيكيشن سكيلز او الفانكشن بارت، هو ان احنا لما بنيجي نسأل على مصدر للمعلومات. يا ترى احنا لما بنيجي نتكلم يكون حد مثلا عنده معرفة بشيء معين او قال معلومة معينة، في الحالة دي طبعا لازم نستفسر منه عن مصدر المعلومة ايه، طب متأكد منها ولا لا. ده كده الجزء الخاص بالفانكشن اللي هنتكلم بيه عنه النهاردة. فتعالوا كده تاني نرجع للسكرين. Can you prove that؟ ده مثلا سؤال من ضمن الأسئلة. هل ممكن ده one question. كلمة prove يعني يثبت صحة شيء معين، فهسأل هقول can you prove that؟ تقدر تثبت الموضوع ده ولا لا؟ طيب ممكن برضو أنا حد قال لي معلومة، فأنا عايز أعرف مصدر المعلومة اللي هو قالها دي إيه، فهسأل السؤال كالتالي، أقول له what's the source of information for that؟ What's the source of information for that؟ Source يعني مصدر، source of information يعني مصدر المعلومة. What's the source of information for that؟ يعني ايه هو مصدر المعلومة اللي جبت منه المعلومات ديت. يبقى ممكن يكون مثلا source of information could be the internet، ممكن يكون عن طريق الانترنت، could be one of the websites. دي إجاباتكم مثلا لو هتجاوبوا. could be a book، كتاب، a book for an important author، كتاب لي حد كاتب يكون معروف. كل دي بنسميها sources of information. فلما بسأل على ايه هو source of information بيكون السؤال what's the source of information. طيب I can't believe that يعني لو انا اتقال لي معلومة معينة وانا مش قادر اصدق فيها، بقول I can't believe that، دي حاجة مش معقولة او شيء لا يصدق، فهقول I can't believe that. يبقى دي كده 3 أسئلة تاني هنبص عليهم. can you prove that؟ تقدر تثبت لي الموضوع ده. what's the source of information for that؟ ايه هو مصدر المعلومات الخاص بيك. وكمان I can't believe that، ما اقدرش ان انا اصدق المعلومة دي. دي كده مجموعة أسئلة بنستخدمها لما بكون حابب ان انا اعرف او اتأكد من مصدر معلومة او من صحة معلومة. طب ايه كمان مجموعة أسئلة تاني هنشوف على سكرين دلوقتي. What proof do they have that this is true؟ What proof؟ proof هنا غير كلمة prove اللي شفناها في الأول. prove اللي في الأول دي كانت الفيرب أو الفعل، وproof هنا ده noun. حولنا الفعل prove P-R-O-V-E ل proof P-R-O-O-F. فقلنا what proof do they have that this is true؟ ايه المصدر اللي بيبين ان الكلام ده صحيح. طيب
ده ما الدليل على صحة ذلك. I can't be true أو it can't be true يعني الشيء ده مستحيل يكون سليم أو مستحيل يكون صح. It can't be true لا يمكن ده يكون حقيقي. عامل بالظبط زي I can't believe it ما أقدرش أصدق الكلام ده. It can't be true. طيب ممكن إيه كمان؟ I think that's a lie. I think that's a lie يعني أنا أعتقد إن دي كذبة، إن الكلام اللي بيتقال ده كذب. لو أنا مش مصدق في حاجة من اللي بتتقال هتقول I think that's a lie. it can't be true. I can't believe that. كل دي طرق علشان أقول إن أنا مش مصدق في المعلومة. طيب it's not real news it's fake. لما أقول it's not real يعني ده مش حقيقي. it's fake يعني ده شيء كذب أو شيء مزيف. فبقول it's not real news دي مش أخبار سليمة. it's fake ده شيء مزيف أو شيء كذب. طيب تعالوا نشوف بقى دلوقتي يعني عندنا كده زي exercise على الدايلوج هنستخدم فيه مجموعة الأسئلة والستراكتشرز اللي شفناها حالا دلوقتي في form of a dialogue. بسرعة كده شوفوا هتقدروا ان انتوا تجاوبوا او تستنتجوا ايه ممكن تكون الإجابات. احنا اوريدي هنلاقي الإجابات طبعا موجودة، ولكن برضو عايزة يكون ذهنكم حاضر ونشوف كده الإجابة اللي موجودة كنتوا هتقدروا تردوا عليها أو لا. عندنا ليلى هنا بتقول فوزية did you know that they have found crocodiles living in the Nile in Cairo؟ يعني يا فوزية انت كنت تعرفي انهم لقوا crocodiles يعني تماسيح عايشين في النيل في القاهرة؟ هل عرفتي المعلومة دي ولا لأ؟ فطبعا هنشوف بقى هترد عليها فوزية تقول لها ايه. قالت لها really معقول الكلام ده؟ can you prove that ليلى؟ can you prove that؟ تقدري ان انت تثبتي الحكاية دي؟ can you prove that ليلى؟ فليلى قالت yes I read it online. yes I read it online. معايا proof اهو ده انا قريتها اونلاين موجودة في موقع من المواقع اللي موجودة اونلاين. دي كده البروف بتاع ليلى. فردت عليها فوزية وقالت لها what's the source of information for that؟ انتي قريتيها اونلاين. طب what's the source of information؟ يا ترى قريتيها اونلاين في ايه بالظبط؟ هل كانت article مثلا يعني مقالة؟ هل كان ويب سايت بيكتب؟ هل هو ممكن يكون جوجل؟ هل ممكن يكون مثلا اي سيرش انجن؟ سيرش انجن ده يعني مكان بدخل اعمل بحث فيه زي جوجل كده بالظبط. فهل ده مصدرك؟ هي بقى بتعرف منها فبتسألها بتقول لها what's the source of information for that؟ فردت عليها ليلى وقالت it's on this website. look it's on this website يعني ده موجود في الويب سايت ده. حتى شوفي كده وبتوريها طبعا الويب سايت. فوزية قالت I can't believe that. What proof do they have that this is true؟ أنا مش قادرة أصدق. I can't believe that مش هقدر أصدق الكلام ده. What proof do they have that this is true؟ إيه الإثبات اللي عندهم؟ يبقى what proof يعني إيه الإثبات؟ what proof اللي بالأف. إيه الإثبات اللي عندهم إن ده حقيقي؟ فليلى قالت I'm not sure. أنا مش متأكدة. It doesn't say who wrote the article or where they found the crocodiles. هما مش كاتبين أو المقالة ما قالتش أو الويب سايت ده ما قالش مين اللي كتب المقالة دي، ولا كمان هم لقوا الكروكودايلز فين. إذا كده المعلومات ممكن يكون أي حد دخل كده الويب سايت كتب أي معلومات وخلاص، ولكن لا في اسم author أو اسم writer حد كاتب الارتيكل، فبالتالي تبقى مسجلة باسمه فيبقى نقدر ندور عليها نشوف دي حاجة accredited ولا لأ. accredited يعني حاجة مثلا مثبتة علميا ولا لأ. وطبعا كمان مش كاتبين الكروكودايلز لقوها فين بالظبط في النايل. فهي كده ايه معلومات عامة مش بالضرورة تكون سليمة. فردت عليها فوزية وقالت لها is the same news on any websites that you know and trust؟ هل نفس الأخبار دي موجودة في أي ويب سايت تاني انت عارفاه وبتثقي فيه؟ يبقى is the same news on any websites that you know and trust. أو and trust يعني عارفاه وtrust طبعا يعني أثق فيه. هل نفس المعلومات دي موجودة في ويب سايت أو في موقع تاني بتثقي فيه؟ فليلى قالت wait I'll check. استني كده أنا هعمل check كده هبص كده بس على المواقع التانية.
فقالت no I can't find it on any other news website. لا انا مش قادرة الاقيها في اي طبعا ويب سايتس تانية خاصة بالاخبار. يبقى اذا الخبر مكتوب بس في الموقع ده، وكمان مكتوب بصورة مبهمة ما فيهاش تفاصيل، مفيش اسم الاوثر، مفيش معلومات كده بدقة. ففوزية في الاخر وصلت لنتيجة انه then it can be true، ده مستحيل يكون حقيقي. it can be true. I think that's a lie. طبعا I think that's a lie هي كلمة شديدة شوية، يعني ما ينفعش ان انا استخدمها في موقف ان انا حد بيقول لي حاجة فعلى طول اقول له I think that's a lie. لا، ممكن زي ما كده حصل استنتاجات زي ما فوزية قعدت تسأل وتحاول تستفسر والكلام ده كله، في الاخر هي بقى الديدكشن بتاعتها انه that's a lie. فزي ما احنا شايفين هي كمان قالت I think علشان هي كمان ما عندهاش المعلومة الأكيدة. كده ده دايلوج سريع يخص الجزء الخاص بالفانكشن بارت. عندنا دلوقتي ليلى قالت برضو why do they put news that is not true. طب هم ليه بيحطوا أخبار مش حقيقية on the internet؟ why do they put news that is not true on the internet؟ ليه بيحطوا أخبار غير حقيقية على النت؟ فوزية ردت وقالت they want people to read their websites. اصل هم عايزين يعملوا اي اخبار فرقعه كده علشان يخلوا الناس تقرا الويب سايت بتاعهم او الاخبار على الموقع بتاعهم. ف it's not real news it's fake. ده مش كلام حقيقي، ده فيك، ده كلام غير واقعي او مزيف. ده برضو يدينا يعني معلومه احنا لينا ان احنا ما ينفعش انه اي معلومه تتشاف على اي موقع، على ويب سايت، على فيسبوك، على السوشيال ميديا ان جنرال، او حتى في جوجل. هو مش يعتبر ان هو ويكيبيديا، بنسمع عن ويكيبيديا كلنا، مش تعتبر الحاجات دي عبارة عن ويب سايتس مؤكدة علميا. هي بتدي طبعا معلومات غزيرة وكتير جدا ممكن ألجأ لها، ولكن لو انا عايزة سورس موثوق فيه يبقى لازم ادور على حاجة تكون accredited و approved by the majority of the scientists، حاجة تكون موثقة من قبل كل العلماء طبعا اللي بيدرسوا في هذا المجال اللي انا بدور فيه. يبقى احنا كده عرفنا انه لما الاقي فيه خبر مش سليم هقول it's fake news، هقول this can't be true. ممكن كمان علشان اتاكد ان source of information هقول what source of information can you prove that. كل دي حاجات استخدمها في موقف او في دايلوج ممكن يجي لي بالشكل ده في الامتحان. طيب تعالوا بقى نشوف كده دايلوج ممكن احنا نعمله سوا، وده زي تيست كده سريع برضو ليكو. نستخدم نفس الستراكشر اللي احنا شفناه دلوقتي. هنشوف بقى هتعرفوا ان انتوا تقدروا يعني تخلصوا او تفinish this dialogue ولا لا. Finish the following dialogue. مريم is reading the news online. مريم بتقرأ الأخبار online. مريم is reading the news online، بتقرأ الأخبار online. وهنشوف الدايلوج ابتدى ازاي. مريم this website says that a rich person is going to buy the pyramids in Giza. طبعا لو سمعت الخبر ده يعني طبعا خبر غريب جدا. الموقع ده ناشر بيقول ان في راجل ثري جدا هيشتري الاهرامات في الجيزة. هل ده شيء ممكن يصدق؟ طبعا دي حاجة غريبة جدا، وموقع ممكن يكتب اي حاجة، فبالتالي احنا لازم نستنتج تاني ان مش كل الاخبار اللي تتقال بخصوص شيء معين، بخصوص دولتك، في حاجات علمية، في كل الكلام ده مش بالضروري ابدا يكون حقيقي. لازم نتحقق قبل ما ننشره او قبل ما نصدقه كمان. فلينا سألتها سؤال، فردت عليها مريم وقالت it's on a website called believe it or not. It's on a website called believe it or not. صدق أو لا تصدق. الرد كان هو موجود على ويب سايت اسمه believe it or not. طب تفتكروا ممكن تكون لينا سألتها قالت لها ايه؟ تعالوا كده نرجع تاني للدايلوج ونشوف ايه ممكن يكون سؤال مقترح هنا. فممكن جدا تكون قالت لها what source of information is that. ممكن كمان تقول لها where did you get this information. انت جبتي المعلومة دي منين؟ where did you get this information. فده كله ممكن يبقى أسئلة أو ممكن بدل get كمان أقول find. where did you find this piece of information. لقيتي المعلومة دي فين؟ فقال لها it's on a website called
believe it or not. طب بعد كده قالت لينا سؤال تاني، فمريم ردت وقالت well I can't see any proof. I can't see any proof. Do you think it is true? هل تعتقدي ان ده كلام حقيقي؟ انا مش قادرة اشوف اي proof او اي دليل. فممكن تكون هنا لينا سألت برضو، قالت سؤال ايه؟ ممكن نسأل بقى، احنا شفنا كلمة proof وعندنا طبعا سؤالين كان فيهم الحكاية بتاعت الخاصة بكلمة proof او prove الverb. فممكن جدا تقول what proof do they have؟ هما ايه البروف اللي عندهم او ايه الاثبات اللي عندهم؟ او ممكن كمان تقول can they prove that؟ can they prove that؟ هل ممكن ان هما يعني يثبتوا لنا الكلام ده بالواقع؟ فلينا قالت no لا. وطبعا مريم قالت do you think it's true؟ هل تعتقد ان ده كلام حقيقي؟ فلينا ردت وقالت طبعا no I don't think so. ممكن تقول لها no I don't think so. ممكن تقول لها no it's fake news، ده كلام فارغ. فهي قالت no مثلا I don't believe it. I think it's a lie. أعتقد إن دي كذبة. No I don't believe it. I think it's a lie. أعتقد إن دي كذبة. I want to know where they get that information. I want to know where they got their information from. عايزة أعرف هما جابوا المعلومة دي منين. ده كده احنا خلصنا الدايلوج اللي خاص بالجزء الفانكشن. وزي ما احنا شايفين الدايلوج التاني هو عبارة عن 6 نقاط المفروض ان احنا نكملها. يبقى بيجي لنا دايلوج بيبقى فيه كده جملة مكتوبة فوق قبل الدايلوج عشان يعرفنا الدايلوج هيبقى عبارة عن ايه او بيتم فين او كده. وانا لازم اقرا الدايلوج كله من اوله لاخره الاول قبل ما اجاوب على اي سؤال. وهلاقي طبعا في الكويستشن الخاص بالدايلوج في الامتحان عندنا هيبقى ناقصه 6 points او 6 نقاط. 3 of them are prompts with the other 3 are replies. 3 منهم هيكونوا ممكن تكون اسئله او مثلا جمله بتتقال عشان احث اللي قدامي ان هو يرد عليا باجابه معينه، و3 منهم هيبقوا اجابات. فلازم اخد بالي من الدايلوجز علشان احلها كويس. لازم اقراها كويس جدا كلها الاول، لان ممكن معلومه معينه تبقى اجابه معينه ليها اجابتين ينفعوا، ولكن في الدايلوج بقى يعني ممكن تبقى الاجابتين اصلا عكس بعض ولكن ينفعوا. ولما اجي اقرا تكمله الدايلوج المعاني اللي موجوده في الدايلوج تغير لي خالص طريقه اجابتي وتخليني اختار واحده منهم محدده هي اللي تكون مناسبه. فدي بوينت. البوينت الثانيه لازم اذاكر كويس الجزء الخاص بالفانكشن اللي موجود عندنا في الكتاب او الكوميونيكيشن سكيلز، اللي فيه طبعا اسئله مثلا عن حاجات معينه زي النهارده كده ان احنا نعمل كويستشن على الانفورميشن. طيب نبتدي بقى بالlistening بارت او listening تكست اللي موجود عندنا في الكتاب. واحنا قلنا طبعا انه اليونت اسمها the future books او مستقبل الكتب. تعالوا نشوف الليسننج بارت بيتكلم عن ايه. واحنا بنمشي كده في الليسننج بارت ممكن نحاول نفتكر سوا طبعا اجزاء خاصه بالجرامر. في نفس الوقت كمان هنحاول نبص على النيو فوكابولري او الكلمات الجديده. طيب بسرعه كده نشوف الليسننج. بيبدا بيقول قاسم وزياد بيتكلموا سوا. فقاسم بيقول هاي زياد. قاسم رد عليه وقال له هاي قاسم. what are you looking at؟ انت بتبص على ايه؟ what are you looking at؟ انت باصص في ايه كده دلوقتي؟ فقال له زياد it's an e-book reader. it's an e-book reader. ايه هو الاي-book reader؟ يعني طبعا ممكن بقى انتوا الجيل بتاعكم كمان يبقى عارف الاي-book reader اكتر مننا. الاي-book reader ده عبارة عن كتاب electronic book او electronic reader. يعني ايه؟ يعني حاجة كده عاملة زي التابلت. هو جادجت. جادجت دي يعني تول او مثلا ممكن utility، يعني زي ابلكيشن معين او جهاز معين بنستخدمه، ديفايس معينة بنستخدمها لغرض محدد. زي هنا مثلا الالكترونيك ريدر او الكترونيك بوك. هو عبارة عن ايه؟ بستخدمه علشان اقرا الكتب اللي بتبقى موجودة سوفت وير او بتبقى موجودة مش ورق، بتبقى موجودة في ملفات. فانا بجيب الريدر ده زي التابلت كده وبشغله، بحط فيه الملفات بتاعت الكتب اللي عندي نازلة على
مثلا فلاش ميموري او ميموري كارد او اي حاجه، وببتدي اقرا الكتب من خلاله. ممكن يبقى حاجه اسمها PDF فايل، او غالبا هيبقى PDF او وورد فايل، وابتدي كده افتح الكتاب من جوه الريدر. طبعا انا مش معايا حاجه ماسكاها، انا بقلب زي ما بقلب في التابلت بالظبط، وببص وبشوف صفحات الكتب. هو ده اللي بنسميه الاي بوك ريدر، ان انا بحط ملفات الكتب على الريدر ده علشان يقدر يفتحها لي واقدر ان انا اقراهم. ده اسمه اي بوك ريدر. وطبعا ايه هنا هي شورت فورم لكلمه الكترونيك ريدر. يبقى تاني كلمه اي دي معنى الكترونيك. طب هنرجع تاني كده، بيقول I'm going to read an e-book on it. I'm going to read an e-book on it. فعندنا الاي بوك ريدر ده التابلت نفسه، ده الديفايس نفسه اللي هو الجهاز نفسه. طب ايه الاي بوك؟ الاي بوك بقى من غير تبتدي تقراها فبنسميها اي بوكس، لان هي مش موجوده في فورم او ورقي مثلا زي اللي قدامنا ده، لا هي اسمها اي بوك يعني الكترونيك بوك، بيبقى ملف كتابي او ملف فيه كل نازل فيه كل كتاب، وبفتحه عن طريق النت او الكمبيوتر. وبرده هنا كلمه اي اختصار لكلمه الكترونيك. طيب قال له كمان it's a novel، يعني دي روايه by William Golding. الروايه دي اللي كاتبها مين؟ باي ويليام جولدنج. جبت كلمه باي علشان اقول اسم الكاتب او الروائي اللي كتب الروايه. قاسم what are e-books؟ ابتدى بقى يسأله ايه هي الاي بوكس. احنا بقى خلاص كده عرفناها، فهنقرا ونشوف ازاي ممكن نتكلم على الاي بوكس بالانجلش، لان ممكن ده يجي لك حاجه في الدايلوج يقول لك what are e-books وانت تبقى متوقع منك تجاوب الاجابه دي. تعالوا كده نشوف. They are electronic books. I read one last week. Now I'm really enthusiastic about the idea of using them to read all my books. تاني هنرجع تاني، بيقول they are electronic books، احنا قلناها اللي هو الكتاب الالكتروني. I read one last week، انا قريت واحد الاسبوع اللي فات. وهنا طبعا زي ما احنا ملاحظين كلمة read مش هتتنطق read، هتتنطق read، لان ده الباست بتاع كلمة read. كلمة read الباست بتاعها نفس السبيلنج ولكن نفس الحروف يعني، ولكن بننطقها بطريقة مختلفة، فبنقولها read زي بالظبط نطق كلمة red اللون الأحمر، فده الباست فورم بتاعها. فهنقول I read one last week، أنا قريت واحد الأسبوع اللي فات. وأكيد طبعا أنا عرفت إنه هي هنا لازم تكون past علشان كلمة last week موجودة قدامي. I'm really enthusiastic about. يعني إيه enthusiastic؟ enthusiastic يعني متحمس جدا. about the idea يعني أنا متحمس جدا للفكرة، واستخدمنا هنا preposition about أو حرف الجر about. ولو لاحظنا طبعا كلمة enthusiastic يعني متحمس، ممكن جدا دي طبعا adjective أو صفة، ممكن جدا أجيب منها noun enthusiast. enthusiast بتنتهي بالتي فقط، ما فيهاش الاي سي اللي موجودة في الصفة، ودي معناها شخص متحمس. كده بقت هي noun. تمام. وممكن كمان اخليها adverb بان انا احط زي ما انتم عارفين الادفيرب لازم ينتهي ب-ly، فهنقولها enthusiastically، يبقى C-A-L-L-Y او السي اوريدي موجوده، هنضيف ال-A-L-L-Y في اخر الكلمه عشان تبقى adverb. لازم بقى نعرف الاختلافات، لان ممكن تجيلي في سؤال اختياري يخيرني ما بين الاشكال المختلفه لكلمه enthusiast او enthusiastic، والمفروض ان انا ابقى عارف كويس المفروض الادجكتيف تتحط فين، او مثلا لو noun الجمله محتاجه noun يبقى هي دي اللي اختارها، وهكذا. طيب I'm really enthusiastic about the idea of using them to read all my books. متحمس لفكره of using، ما قلناش of use مثلا، لا of وبعد كده الفعل جه متضاف له ing بعد كلمه of using. to read all my books، خلاص انا بعد كده هحاول ان انا اقرا كل كتبي عن طريق الالكترونيك بوك او electronic reader. قاسم قال له how do you read them؟ انت بتقراهم ازاي؟ how do you read them؟ انت بتقراهم ازاي؟ فزياد قال له well you download them from the internet onto an e-book. انت بتنزلهم download طبعا يعني ينزل ملف او يحمل ملف على الجهاز، يبقى كلمة download. عكسها upload يعني يرفع ملف على النت. يبقى انا لو هاخد ملف من على النت
انزله عندي على الجهاز بتاعي هقول داونلود، كلمة داون ينزل. طب لو انا هرفع بقى الملف بتاعي هحطه على النت يبقى هقول upload، يبقى هستخدم كلمة up UP وبعد كده كلمة load، دول عكس بعض. فهنقول well you download them from the internet onto an ebook reader، على حاجة اسمها ebook reader، هتجيبهم من النت وبعد كده تحطهم على الايبوك ريدر اللي هو الجادجت ده او الاداه دي، الاله دي اللي انا بستخدمها عشان اقرا الكتب او احمل فيها ملفات الكتب. like this one، زي ده اللي معايا كده. as you can see، زي ما انت شايف as you can see it's a small computer، هو عبارة عن كمبيوتر صغير about the same size as a paperback، about the same size as a paperback، نفس كده بالظبط حجم البيبر باك، نفس حجم كده الكفرات بتاعت الكتاب مثلا، تمام؟ يبقى the same size as a paperback. it has a screen، شاشة like the page of a book، like بالظبط عاملة زي كده الشاشة بتاعت الصفحة بتاعت الكتاب. so you read the book on the screen and turn the pages، عشان كده انت بتحط بقى البوك من خلال الشاشة دي، بتقرأ الكتاب and turn the pages، وبتبتدي تقلب الصفحات by pressing buttons، يا اما بان انت تدوس على زراير موجودة في الجهاز ده or by touching the screen، او زي ما احنا بنقلب في التابلت كده بنلمس السكرين، ممكن نعمل كده نقلب طبعا الصفحات بتاعت اي حاجة، فبالتالي هنقلب صفحات الكتاب. فقاسم هنا قال له but surely you can download all kinds of books، ولكن بالتأكيد انت مش هتقدر تنزل كل انواع الكتب، هل ينفع معقول ان انت تنزل كل انواع الكتب؟ فهو بيقول له كده رأيه لكن في صيغة سؤال شوية، فبيقول له but surely you can download all kinds of books، مش معقول هتقدر تنزل كل الانواع. زياد رد عليه وقال له you can download many kinds of books، تقدر ان انت تنزل انواع كتيرة جدا من الكتب but in the future، ولكن في المستقبل they'll probably publish every new book as an ordinary book and as an e-book، ولكن في المستقبل they'll probably، لو شفنا كده هنا هو بيحاول ان هو يخمن يدي prediction عن المستقبل، ولكن هل هو عنده دليل معين؟ هل هو عنده evidence؟ هل مثلا هو متأكد كده بنسبة 100% ان ده اللي هيحصل؟ لا، it's just an opinion او prediction، توقع للمستقبل. فبالتالي هنا هو استخدم لنا الفيوتشر سيمبل زي ما احنا شايفين they will، ما قالش they are going to، ما قالش they are publishing، الكلام ده مش هيبقى سليم هنا لان دي توقعات وهو كفر. فبالتالي قلنا they'll probably publish، في احتمالية ان هم ينشروا publish a book يعني ينشر كتاب، فهو شايف ان ممكن في المستقبل ان هم ينشروا نسختين من الكتاب، نسخة منهم تكون نسخة ورقية، والنسخة التانية هتكون او ordinary يعني عادية اللي هي طبعا معتادة اللي احنا عارفينها اللي هي الورقية، والنسخة التانية هتكون نسخة الكترونيك او النسخة اللي هتكون الكترونية ويستخدم بيها يستخدم الريدر عشان يقرأ. طيب يبقى قلنا ordinary يعني شيء عادي، هنشوفها دلوقتي على السكرين. كلمة ordinary يعني شيء عادي او الطريقة العادية، ممكن نقول كمان التقليدية او المتعارف عليها، فدي كده ordinary. طيب تعالوا بقى كده نشوف قاسم رد وقال ايه، لو نشوف كده الشاشة بتاعت الكلام علشان الطلبة بتوعنا يعني يشوفوا الدايلوج. فهنقول انه قاسم بيقول that sounds amazing، ده بيعتبر شيء رائع جدا، that sounds amazing، هو عجبته الفكرة اللي او البريدكشن اللي توقعه زميله او صديقه، فهو شايف ان هي شيء كويس جدا فقال that sounds amazing، ده شيء رائع. but if you can have to pay for the reader and the download that must be expensive، ولكن لو انت هتكون مضطر ان انت تدفع لي الريدر عشان تشتريه وكمان تدفع للداونلود، هتدفع للحاجات اللي بتنزلها او الملفات اللي بتنزلها، كل كتاب تدفع له فلوس، فبالتالي that must be expensive،
ده اكيد هيبقى شيء غالي جدا. لو لاحظنا هنا هو استخدم ده must be. هنا عملنا deduction. هنرجع تاني للدايلوج علشان نشوف اخر جملة كانت مكتوبة في الجزء ده بتقول that must be expensive. ده اسمه deduction. طبعا يعني حبايبنا بقى الشاطرين ممكن يكونوا عارفين شوية عن الديدكشن من قبل كده، او مثلا هم عندهم اطلاع اكتر في اللغة، لان هو موجود عندنا كدرس من الدروس اللي هندرسها في اليونتس القادمة بالتفصيل. deduction يعني انا بستنتج شيء، وطالما انا بستنتج شيء وانا حاسس ان انا متأكد جدا من استنتاجي انه اكيد الحاجات دي كده هتبقى غالية جدا ساعتها، في الحالة دي انا بستخدم must علشان اعمل الاستنتاج او الديدكشن. وبعدها طبعا الانفينيتيف verb form verb to be for example. فاحنا هنقول ده must be expensive، يعني ده اكيد هيكون expensive او هيكون غالي، فده كده بنعتبره deduction. طيب زياد رد وقال له at the moment e-book readers are quite expensive. في الوقت الحالي الاي-book reader الجهاز ده فعلا غالي الى حد ما. But I'm sure the publishers will reduce the price when more people buy them. لكن متأكد ان publishers الناس اللي بتنشره هيقللوا السعر لما ناس كتيرة تشتري. طبعا I'm sure publishers will reduce، ما قالش I'm sure they are going to reduce. ليه هنا برضو؟ لان ده رأيه الخاص او ده الشيء اللي هو متوقعه. This is his expectation، ده توقعاته، فبالتالي هنستخدم will with the infinitive. ما ينفعش ان انا استخدم going to، خصوصا انه ما عنديش اي evidence او دليل على ذلك. طيب قال له بعد كده new gadgets are always expensive. يعني ايه gadgets؟ كلمة gadgets اللي قدامنا دي يعني الأجهزة الإلكترونية الجديدة دايما بتكون غالية. فكلمة gadget برضو كلمة مهمة لازم نحطها في الاعتبار واحنا بنذاكر انه بمعنى جهاز او بمعنى جهاز إلكتروني. زي طبعا الاي بوك reader it's regarded a gadget او هو يعتبر gadget. When only a few people are buying them، لما بيبقى عدد قليل قوي من الناس اللي بيشتريه ساعتها بيكون غالي جدا. طيب قاسم قال ايه؟ Do you think publishers will ever replace traditional books completely؟ هل تعتقد ان ال publishers will ever replace traditional books completely؟ ممكن ان هم يستبدلوا ال traditional books او ال ordinary books، الكتب العادية اللي احنا بنقراها بورق دي، هيستبدلوها تماما؟ بيسأله عن رأيه فبيقول له do you think؟ فرد عليه وقال له no I don't think so. برضه لما اجاوب على ان انا غير معتقد في شيء معين فممكن جدا اقول no I don't think so او yes I think so. يبقى no يبقى I don't think و yes يبقى I think so. طيب but when more books are available online، ولكن لما يكون في كتب اكتر متاحة available يعني متاحة، لما تكون في كتب اكتر متاحة اونلاين I think we'll read most bestsellers as e-books. اعتقد ان احنا هنقدر ان احنا نقرا افضل كتب مبيعا او اكثر كتب مبيعا اللي هي كلمة best sellers. best sellers يعني اكثر كتب مبيعا، ده مصطلح بيتقال على كتب سوري اللي من النوعية دي. فبقول best sellers هنقدر بقى ساعتها ان احنا نقراها اونلاين وتبقى متاحة، فمش هضطر بقى ان انا اروح دولة معينة عندها الكتاب ده بيست سيلر فاروح اشتريه من هناك او يبقى سعره مثلا غالي جدا جدا. فبالطريقة دي الاي بوك سهلت لنا الموضوع. فهنرجع تاني بيقول I think we'll read most bestsellers as e-books. اعتقد هنقرا معظم البيست سيلرز as e-book. فالجزئية دي بقى فيها كلمة when استخدمناها كرابط، وزي ما احنا قلنا المرة اللي فاتت انا ومستر محمد كنا اتكلمنا في جزئية انه لما بيكون في رابط وعندي حدثين الاثنين ممكن يكونوا في المستقبل، لازم اخد بالي ان الكلمة او الفيرب اللي هيجي في جملة الرابط هيبقى present simple، هيبقى مضارع بسيط. والجملة الثانية اللي هي مش جملة الرابط، الجملة الثانية اللي طبعا ربطناها بيها هتبقى هي اللي فيها الفيوتشر فورم او المستقبل، هي will plus the infinitive. زي هنا لو رجعنا لجملة when تاني when more books are available online، لما يبقى في كتب اكتر متاحة اونلاين، ما قلناش will be available، قلناها are available. بالتالي استخدمنا ال present simple هنا في الجزء الاول اللي كان فيه جملة when.
النتيجة بقى هتكون ايه؟ I think we'll read most bestsellers. I think we will read. زي ما احنا شايفين الابوستروفي ال دي اختصار لكلمة will. We will read will مع الانفينيتيف. On the other hand يعني على النقيض زي ما احنا شايفين I'm sure publishers want to replace some kinds of books. أنا متأكد على النقيض أو في الناحية الأخرى إن الببلشرز مش هيقدروا إن هم يستبدلوا كل الكتب العادية إنها تبقى كلها إلكترونيك وخلاص على كده. هو برضو شايف إنه still the traditional book أو البيبر book الهارد كوبي أو ممكن كمان نقول الأوردينري book اللي احنا متعودين عليه هيبقى لازال موجود، مش هينفع يحولوهم كلهم لكتب إلكترونيك. فقاسم رد عليه وقال له yes, books that are large or where pictures are important. الكتب طبعا الكبيرة واللي فيها الصور طبعا بتبقى مهمة. فزياد قال له e-books will be good for the environment too. الكتب الإلكترونية هتبقى كويسة للبيئة. معقولة؟ طب ازاي الكلام ده؟ يعني ايه ازاي الإلكترونيك بوك يبقى كويس للبيئة؟ What's the relation أو ايه العلاقة؟ فقاسم قال له are they؟ معقولة؟ ده طبعا question tag لأن بنقول books e-books will be good for the environment. فقال له are they؟ فزياد قال له yes. think of all the paper that we can save. فكر كده في كمية الورق اللي هنقدر نوفره، ان احنا ما فيش ورق بعد كده هنرميه تاني او ورق هنستخدمه في طباعة الكتب، فبالتالي هنوفر ورق كتير. It's a great idea. دي فكرة رائعة. طبعا احنا عارفين الورق made out of wood. الورق ده بيتصنع من الخشب فبنضطر نقطع اشجار، فبالتالي بتكون كده احنا ما بنحافظش على الانفايرمنت او على البيئة. ده ممكن يجي سؤال برضه في دايلوج يقول لك انه الالكترونيك بوكس are going to be او ممكن critical thinking questions. ممكن كمان سؤال من اسئله ال critical thinking يقول لك e-books will help save the environment. الاي بوكس هتساعد في انها تحافظ على البيئه، فبالتالي الوضع هيكون ايه؟ الاجابه بتاعتك ممكن جدا ناخدها من الجزء الخاص بالlistening ده. زياد رد قال له this is my cousin's e-book reader. ده الاي-book reader بتاع ابن عمي. but I really like it. انا فعلا معجب بيه جدا. so my father is buying me one for my next birthday. بابايا هيشتري لي واحد في next birthday بتاعي او في عيد ميلادي القادم. يبقى my father will buy me one for my next birthday. قاسم قال له there's a program about the future of books on TV. في برنامج خاص ب الفيوتشر اوف بوكس اون تي في، خاص بمستقبل الكتب على التلفزيون. The program starts at 7 o'clock. البروجرام بيبدأ الساعة 7 tomorrow evening. زي ما احنا شايفين هو tomorrow evening، ولكن استخدمنا كلمة starts اللي هي ال present simple form of the verb. استخدمنا المضارع البسيط رغم اني بتكلم على tomorrow. طب ليه؟ الناس بقى الشاطرة اللي كانت مركزة معانا الحلقة اللي فاتت، لانه ده scheduled program. ده حاجة scheduled، حاجة بتتحط في جدول ليها مواعيد ثابتة أو fixed schedule. يبقى ميعاد ثابت زي مواعيد القطارات، البرامج، المواعيد الخاصة بالامتحانات لو نزل لها جدول، مواعيد الكلاسز بتاعتي لو أنا عندي مواعيد ثابتة للحصص بتاعتي. الكلام ده كله scheduled، ميعاد ثابت. يبقى أنا أستخدم ال present simple فيه حتى لو هتكلم على الحصة اللي جاية او البرنامج اللي لسه هيجي في المستقبل، او مثلا ميعاد القطر اللي لسه هيقوم كمان ساعتين 3. يبقى طالما حاجه فيكس يبقى هستخدم ال present simple. عشان كده قلنا الجمله the program starts at 7 o'clock tomorrow evening. هيبدأ الساعه 7 بكره مساء. I think I'll watch that program. شوفوا هنا بقى خلاص قلنا خلاص I think اعتقد I'll watch that program. I will ومعاها will plus the infinitive علشان أنا بقول رأيي أعتقد ده اللي أنا هقوم بيه. فقال له will you watch it with me؟ شوف معايا. زياد رد عليه وقال له I'd like to but I can't. مش هقدر. I'll be reading tomorrow evening. في الوقت ده في التوقيت ده بكرة هكون عمال أقرأ، فعشان كده استخدمنا ال future continuous. I want to finish the book by William Golding. عايز أنهي
الكتاب الخاص بويليام جولدنج. وخلاص كده احنا كمان هننقل الحلقة بتاعتنا. Thank you very much for watching and hopefully you found it useful to you. See you soon in another episode. Goodbye.